نمسك الكارت مثلا هيك. خذ اي كارت بعد اذنك، اي كارت. شوفه ولا ما شوفه انت وفرجينا الكاميرا بس مو لإلي. تمام؟ اعطيني الكارت بعد اذنك، مسكر. مسكر. تمام، شايف كارتك؟ راح اشيل كارتك مثل ما لك شايف، راح اشيله احطه بنص الكروت وراح اخربط الكروت كلياتها بحيث نتاكد 100% صار كارتك جوا، تمام؟ so نحن هلا متفقين انه كارتك هو مش اول كارت okay ولا اخر كارت، صح؟ okay. تمام. متاكد بس انه امورك تمام. معك. انا بلاحظ لانه معك حق. بنشوف. شوف انا بتوقع كارتك هو السبعة، صح او خطا؟ لا، خطأ. خطا. افتح ايديك بعد اذنك، اعطيني هي، لا تخاف، رح اسرع، قصدي ما رح اسرع. رح اشيل السبعة احطها هون، سكر عليها بعد اذنك. حاليا بدي اياك تفكر بكارتك وتحكي ايدك. فكر بالكارت تبعك، فكر فكر، واحد اثنين ثلاثة، افتح الكارت بعد اذنك. فرجيها الكاميرا. كيف؟ طيب علمني اياها من ورا الكاميرا. تكرم، خلص. والله تكرم. الله يعطيك الصحة والعافية. حبيبي. صراحة مبدع. هي فقط بس خفة يد، بنمسك الكارت مثلا هيك وبنحوله. فالفكرة بالموضوع بنشيل كارتين بنفس الوقت، بنحط stop صغير، بنقفل الكارتين بنفس الوقت، فبتصير بهي الطريقة، وبرجع بحط الكارت الثاني لهون بس. بس عم يشرح لي اياها وما فهمت. الله يعطيك الصحة شكرا والعافية كثير، يا رب. تسلم يا رب، يعطيك الف عافية.